نواصل معكم وصفات كاطو العيد بهاد الاساور تاع الشوكولا اللي يجوا يذوبوا في الفم والبنه تاعهم، واش نحكي لكم قمه. تبعوا معايا كيفاش رايحين نحضروا هاد الوصفة. في ال récipient تاعي عندي 250 غرام تاع المارغرين، حبه بيض، حبه صفار، paquet تاع flan chocolat، مغرفه تاع la vanille، زوج مغارف تاع السكر الناعم. هادو ما كامل نحركهم مع بعض حتى يذوب هذاك السكر تاعي. والمكون اللي راح يطري لي هادوك les bracelets تاعي هو la confiture تاع la fraise من عند la maison لاتينا، 100% fraise، ريحته واش نحكي لكم ما شاء الله، وخالي من الجلوتين. نضيفوا حوالي كاس تاع الكاوكاو ونضيفوا عليه نص paquet تاع la levure chimique والفرينه بالتدريج. لازم نتحصروا على عجينه تكون طرية، ريحتها واش نحكي لكم قوة. نجيبوا les moules تاوعي اللي يدخلوا ال four، ندهنهم بالزبده ونبدا نعمر هادوك les moules تاوعي. هنا فقط كاينه نقطة مهمة، انه les moules تاوعي لازم ما نعمرهمش مليح باش ما تجينيش عالية بزاف وتاكل لي بزاف الشيكولا. بعد ما طابت هنا سيداتي نقلبها، ما داتليش بزاف الوقت، حوالي 15 دقيقة نشفت وعاود خرجتها. درت انا ال glaçage تاعي تاع الشيكولا وغلاسيتهم بالشكل هذا اللي راكم تشوفوا فيه. ال glaçage تاعي يعني ذوبتها au bain-marie وضفت لها مغرفه تاع الزيت. هادو هما الاساور تاعي، زينتهم، كل وحده تزين بطريقتها. نتمنى هذه الوصفة نالت اعجابكم، ما تنساوش كثروا ال j'aime وبارطاجيوها مع احبابكم وناسكم. مع السلامة.